السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حلويات نعيمة. إن شاء الله أخواتي تكونوا على خير وبصحة جيدة. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة ديال الكيك ديال المول العجيب اللي هو مول جديد وعنده جوج ديال الفراغات في المول ديالو، يعني جوج ديال الفراغات. كاين هذا الفراغ الأول وهذا الفراغ الثاني اللي غادي نقلبوه وغادي يعطينا جوج ديال الفراغات. كل فراغ غادي نعمروه بالكريمه وغادي نشوفوا الطريقه ديال هذا الكيك والطريقه ديال التزيين ديالو. بالنسبه لهذا المول هذا فهو المول الصغير ماشي الكبير، لان كاين فيه جوج ديال الاشكال، كاين الكبير وكاين الصغير. فانا اختاريت هذا الصغير اللي غادي يهز ليا 3 ديال البيضات. غادي نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير عندي هنا 3 ديال البيضات، وعندي كاس ديال السكر ديال العنبه، وكاس ديال الزيت ديال العنبه، وكاس ديال الحليب. ممكن تعوضوه بالبرتقال او بياغورت طبيعي. وعندي هنا نص معلقه ديال الفاني، هنا فاني بودر. وعندي هنا معلقه ديال البودره ديال الحامض اللي سبق لي وحطيتها لكم في القناه، يعني الكيفيه والتحضير ديال البودره ديال الحامض او البرتقال. عندي هنا 14 غرام ديال الخماره، وعندي هنا 3 البيضات سبق لي وذكرتهم. غادي نبداو على بركه الله. انا درت هنا البيض، هنايا 3 ديال البيضات، وغادي نزيد هنايا السكر، هنايا بودرة الحامض، وعندي هنايا الزيت، وهنا عندي جوج كيسان ديال الدقيق ديال العنبه. بالنسبه للفاني غادي نهز نص معلقه، هذه نص معلقه كبيره، غادي نهز غير الراس ديالها، لان هذه البودره هذه يعني مجهده ورائحتها رائعه. انا غادي نخدم هاد المكونات، ممكن ديروا هاد الشيء في الطراب الكهربائي في المولينكس. انا غادي نزيد هنا الحليب وغادي نخدم. انا من بعد غادي نزيد الدقيق ديالي، ضروري غادي نغربلو، واخا نغربل غادي نعاود نغربلو. هو هاد الخماره غادي نغربل الكاس بهذا الشكل، وغادي نخدم هذا الكاس ديال الدقيق هو الاول. انا من بعد ما خدمت هذا الكيك مزيان، خدمته على الاقل واحد 6 ديال الدقائق، وغادي نحرك فيه على هذا الشكل. بالنسبه للمول انا دهنته بالزبده وغبرته بالدقيق، وحيت منه كاع هذاك الفائض ديال الدقيق، يعني على هذا الشكل ما كيبقاش فيه الدقيق نهائيا. وان شاء الله غادي نهز المول ديالي عالي، وغادي نخوي الكيك باش الكيك يجيني مهوي ومفشفش. دائما كنقول لكم على هذه الطريقه هكايا، نعلي الفوق من بعد ما كملت الكيك ديالي، يعني فرغته على هذا الشكل، على هذا الشكل. وغادي نشعل الفران ديالي وغندخل المول، وغادي نشعل الفران وغادي نقصلو، وغادي نخلي الكيك ديالي يطيب على نار ميله. غادي نحسب ليه حتى 30 دقيقه، وغادي نخرجوا وغادي نكملوا يعني التزيين ديال هذا الكيك. من بعد ما طيبت الكيكه ديالي كتجي على هذا الشكل بعد ما دازت 30 دقيقه، وكيبقى دائما الفران يعني هو اللي كيحكم كل واحد، والفران ديالو ممكن دوز 25، ممكن دوز 30، ممكن دوز 35 على حسب الحراره ديال الفران، النوعيه ديال الفران. فان شاء الله انا حطيتها في هذه الصينيه، وغادي نوجدوا لها الكريم باتيسير اللي غادي نعمروا بها هاد الحواف اللي هما هاد الفراغات اللي خاويين. من بعد اخواتي غادي نوجد واحد الكلاصاج خفيف اللي غادي ندهن به الحواف ديال الكيكه، وغادي نزينها بالفرميسين، وعاد نوجدوا الكريم باتيسير.
بالنسبه لهذا الكلاصاج اللي هو خفيف غادي ندير فيه واحد كاس ديال الحليب، وغادي ندير فيه واحد معلقه صغيره ديال القهوه ديال سريعه الذوبان اللي غادي نذوبها في هذا الحليب. وغادي ندير هنا واحد معلقه كبيره ديال السكر، وعندي هنايا البودر ديال الكاكاو، عندي هنايا الكريم، عندي هنايا المايزينا، معلقه كبيره ديال المايزينا. غادي نحرك الكل. انا غادي نحط هذا الكلاصاج يطيب ليا فوق النار، وغادي نرجعو باش نكملو التتمه ديال هذا التزيين. الكلاصاج ديالي ها هو وجد، غادي ندهن به بسرعه هاد الكيكه ديالي بهذا الشكل. غادي ندهن انا من بعد ما كملت الدوره ديالي كامله بالكلاصاج، فانا غادي نزينها بالفيرميسين، وعاد غادي ندير هنا الكريم باتيسير. يعني حتى غادي نكمل التزيين ديالي كامل. ملي غادي ندير الكريم باتيسير باش تبقى ليا يعني كما حطيتها، لانني لا سبقت الكريم باتيسير وعاد درت التزيين، فالكريمه غادي يطيح ليا فيها الفيرميسين وما غاديش يجيني منظر. دائما التزيين كيبقى على حسب اللي متوفر عندكم. ممكن ديروا العقيق الفضي، ممكن ديروا خطوط بالشوكولات، يعني كتبقى افكار كثيره ديال التزيين. فان شاء الله غادي نبداو باش نديروا الكريم باتيسير. بالنسبه للكريم باتيسير دابا غادي نديروا الكريم باتيسير. عندي هنا كاس ونص ديال الحليب، حقيقه هاد الكيكه صغيره ماشي كبيره، لان لو كانت كبيره غادي نديروا نص لتر ديال الحليب. غادي ندير هنايا 2 معالق ديال السكر، عندي هنايا معلقه كبيره ديال الكريم باتيسير. ممكن تزيدوا شي فلون ديال الكراميل ولا فلون ديال الفاني، ممكن ديروا. غادي نحط هادشي فوق النار حتى غادي يعقد، ومن بعد غادي نزيدو واحد شويه ديال لاغوم ديال الحامض، كتعطيني واحد النكهه زوينه. من بعد ما طيبت الكريمه ديالي كتجي على هذا الشكل، غادي نزيدها واحد شويه ديال لاغوم ديال الحامض ولا ديال الليمون، يعني اللي بغيتو، كتعطيها لون وكتعطي لها مذاق. كما كيبان لكم بلي انها عطاتني اللون، تعطيني حتى اللون الاصفر ديال الحامض. كديروا على حسب اللون اللي بغيتو، على حسب النسمه اللي بغيتو، المذاق. دابا غادي نعمر، غادي نحاول نبردها شويه باش ما تذوبش ليا داك الشكلاط فيرميسين. غادي نحاول نشد المعلقه هكايا وغادي نعمر. على هذا الشكل انا غادي نعمر كاع هاد الفراغات، وغادي نرجعوا باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. من بعد ما كملت الكيك ديالي بالتزيين كيجي على هذا الشكل. يعني هذا هو الديكور اللي عطيت له انا. دائما كيبقى التزيين على حسب اللي متوفر عندكم. بالنسبه للتزيين بعد ما عمرت بالكريم باتيسير درت هاد القليبات على هذا الشكل، وزينت بهاد الوريضات هادو، وعمرت هذوك القليبات عمرتهم بهذاك العقيق الفضي، هذاك الرقيق. وهذه هي الكيكه ديال مول العجب. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم الفيديو ما عليكم الا تبارطاجيو في المواقع التواصل الاجتماعي، وتبارطاجيو مع الاهل والاحباب والاصدقاء. اللي كيزور القناه لاول مره يتابونا ويكليكي على زر الجرس باش يوصلوا كل جديد. ودمتم في رعايه الله
وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.